ضيوفنا الكرام، هناك بعض الهدايا التقديرية التذكارية مقدمة من الشاعر سلطان المنصوري. الهدية الأولى لقناة الساحة ممثلة في الأستاذ عايض أنفيعي. الهدية الثانية مقدمة لشركة القصير ممثلة في الأستاذ محمد القصير. هدية أخرى مقدمة للأستاذ محروس عبد الله القنبشي. ضيوفنا الكرام، فارس هذه الليلة يحظى بمكانة عظيمة في نفوس الجميع، تترجمها مشاعر الحب والوفاء من خلال بعض الهدايا التذكارية بهذه المناسبة. ونظراً لضيق الوقت نستبيحكم عذراً واسمحوا لنا بذكر الأسماء، شاكرين لكم طيبة تواجدكم ومشاركتكم سلفاً. الهدايا المقدمة كالتالي: هدية عبارة عن رشاش روماني مقدم من رائد منصور المالكي. الهدية الأخرى رشاش مذهب مقدم من كل من أشرف المنصوري، يحيى سعد الخديدي، فارس عياد الثبيتي، سلطان بن مسلط البقمي، خالد بن إبراهيم الشهيب، عادل بن غازي القثامي، وصافي بن هلال الذويبي. هدية أخرى عبارة عن سيف زائد بشت زائد طقم عود مقدم من الشيخ جميل بن عبد الله الشهيب. هدية أخرى مقدمة من الأستاذ عبد الله صاعد الذويبي وأبنائه، وهي عبارة عن سيف مذهب زائد بشت ملكي لوالد العريس زائد بشت ملكي للشاعر سلطان المنصوري زائد مبلغ مالي. هدية أخرى عبارة عن سيف زائد طقم عطور للعريس بشت زائد طقم عطور لوالد العريس مسدس زائد مبلغ مالي للشاعر سلطان المنصوري، مقدمة من الأستاذ الشاعر عبد الله العلاوة. هدية أخرى عبارة عن سيف زائد بشت مقدمة من الأستاذ عبد الرحمن هاجد الحارثي. بشت زائد سيف مقدم من الأستاذ عماد بن شباب المالكي ورامي بن شباب المالكي. هدية أخرى عبارة عن سيف زائد بشت زائد مبلغ مالي مقدمة من الشيخ عبد الرحمن بن محمد الزويهري الهذلي. هدية أخرى عبارة عن مسدس مقدمة من الشبل محمد بن ضيف الله البراك. هدية عبارة عن مبلغ مالي 5000 ريال زائد حجز 3 ليالي في الفندق مسلمة من الأستاذ حامد علي الثبيتي وبدر عبد الله الثبيتي. مبلغ مالي عبارة عن 5000 ريال مسلمة من عبد السميع محمد الثبيتي وطلال علي الثبيتي. طقم عطور مقدم للعريس بشت لوالد العريس بشت للشاعر سلطان المنصوري مقدمة من المنشد فارس عياد الثبيتي. سيف مقدم للشاعر سلطان المنصوري من الإعلامي عبد العزيز العالي. سيف للعريس زائد مبلغ مالي زائد سيف بشت لوالد العريس زائد بشت للشاعر سلطان المنصوري مقدمة من الأستاذ فهد سعد الثبيتي. طقم عطور مقدم من محمد سعود النفيعي. مسدس مقدم من فهد سعد الثبيتي. ضيوفنا الكرام، 5000 من يحيى سعد الأخدي. يسعدنا في نهاية فقرات حفلنا لهذه المساء
أنا أتقدم بالشكر الجزيل لكل من حضر حفلنا وتكبد عناء السفر في سبيل تلبية الدعوة. نشكر كل من ساهم وشارك في إنجاح هذا الحفل. نشكر قناة الساحة الفضائية على التغطية الإعلامية. الشكر موصولا لمشاهدي قناة الساحة. دمتم بخير وإلى خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ضيوفنا الله يحييكم تحية المطر. العشاء فالصوان الخلفي، الله يحييكم تحية المطر. تموا على عشاكم يا رجال، الله يحييكم، حياكم الله. ومبروك يا سفن بدون اغماض سمية، الصقل الصادم المسلوق بالله، نعرفك نجم فالشاد عرفنا خصالك يا عدو الهون. مراجلك واضح على نشاد، وخلقك رفيع ومنطقك موزوع على المرجل، اهلك مركد واجتاد وخرجوا راس ما سقتها حرذو. ترى الطيب مثل العارض المنقاد، جبال مطله ووديه وبطول، جبال مطله ووديه وبطول، ورمحك احتبه شمخ الاطواد، رواسي على الارض ونرى وحصون، لهم قسمه وسمومه وخره وامداد، والهم حق يفتخرون ويمارون. هوازينهم افصح ناطقين الطاد، لغتهم حديث الصادق المامون، لغتهم حديث الصادق المامون. تواريخهم في مكتبة بغداد، وجنكيز يخشاهم ونابليون، ليا مالت الدنيا هما لو تاد، عسى الله يحفظ حكم من الميمون. مدام الشعر مترامي الابعاد، نظمت العقود بدرها المكنون، يا خوسيف هذا قال اخو الراد، سلامتك وانا حاضر وممنون، سلامتك وانا حاضر وممنون، سلامتك وانا حاضر وممنون. الله يحيي الجميع الموجودين من شعراء ومن غير شعراء، أشكرهم جميعاً بلا استثناء. شكر خاص لشعراء ثبته الذين فسحوا المجال للشعراء الضيوف، وبيض الله وجيه الجميع. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا مرحبا باسم المناصير وثبت الوقار، من حصون عتيبها اللي يظل ظلالها، والرجال عامرة برجالها، والكرم موجود
والبقى والعز والمجد في كل الديار، والحقيقة يسلم الشاعر اللي قالها، مثل ما قيل ركب الخيل يا خيالا، مثل ما قيل ركب الخيل يا خيالا، حيل الوقت اعتبى مثل ما قيل ركب الخيل يا خيالا، عزن ودحرار والنار تالع من شرار، ما يدني للثقيلات غير جمالها، ما يدني للثقيلات غير جمالها، توصيني في لعب الكبار مع الكبار، عقدوها يا العصايمي وانا حلالها، عقدوها يا العصايمي وانا حلالها، توصيني في لعب الكبار مع الكبار، توصيني في لعب الكبار مع الكبار، عقدوها يا العصايمي وانا حلالها، توصيني في لعب الكبار مع الكبار، عقدوها يا العصايمي وانا حلالها، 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 عقدوها يا العصايمي وانا
قصر وباختصار خابرين انك جمال حملتك تشتعل العرب مثل الضوام على روس البيار كل روح ما تحاسب بغير اعمالها أنت مستعجل لك أنك عليك الانتظار لا تخلي أتعدك ما تصحى لها كثار النيات فلا الله ولا فلا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 مرحبا في حفل رابع لهم رايا وصيت في حفل رابع لهم رايا وصيت صيت عز ورايتن مع جيوش الفيصلي عز ورايتن مع جيوش الفيصلي
التالية والزمان الأولي السنين الماضية والزمان الأولي وش عطيت
وش اخذتم على العرب يوم ميحة الدلي من جد المضهود يا معتزبي واعتزيت عندنا البارود وديارنا ما يخلي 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 وانت في الحرة تقول الحصى السوداء لي لو قعدت تحسب فلان حي فلان ميت ما شربت الدله الليله الراس غالي يا لا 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 يا لا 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 أنا والعلا وضد حمد وفواز وضيف حاضر في حفلنا مرحبا صحابنا خندف وعزوة شبابه Yeah.
هاي حاضرنا بهذا الحفل والحفل ممتاز وراعي ما قفل عن الضيف بابه يا كم واحد حاول فلا الغاز ما فاز يجيها السوال ولا يعرف الإجابة ترى ما تجي صورتك في كل برواز يا عبد الحميد انت على الرقابة الو انا ما نويت اقرب النار للغاز
تبى ترمي على نواز بسلاح نواز وعلمك سحابة صيف فوق سحابة ترانا نبى ننصرك يا شعب الأحواز على إيران من شانك نشب الحرابة أي تبع على الذرعان ولا بمركز نصيبك لو انك مثل عين الذبابة أذركم تعلمتوا من الشيخ بن باز ولو كان ما يشبه كتابك كتابه يا لالي يا لالي يا لالي يا لالي يا لالي يا نجم الإنشاد يا المطنوخ سيف الله يقويك سلم واستلم حلو
مطلوبنا يا وصل ما هو كليف. الله يهديك سلم واستلم، الله يهديك سلم واستلم. مطلوبنا يا وصل ما هو كليف. وصل التهانيك يا القلب الرهيف، ما فيك تشكيك سلم واستلم. الله ضيافة واحدة في كل صيف، الله يحييك سلم واستلم. خلوه حمدان يا صاحب القلب النظيف، أعرف مباديك سلم واستلم. أعرف مباديك سلم واستلم. هلو خبرك مثل الجبل ما انت بضعيف، خلك مشيك سلم واستلم. خلك مشيك سلم واستلم. يا العازم من جهة مليا عفيفة، كثف مساعيك سلم واستلم. الله يا زبن حمل الجمل ما هو خفيف، هاوينا وديك سلم واستلم. انت عصيمي مصيف المصيف، وش تملك يديك سلم واستلم. الو ما دام راسي معك ما جاك حيف، بل ما لغذيك سلم واستلم. أحيانا
علوه. إن كان هذي علومك يا لطيف وسع مخابيك سلم واستلم. يا واحد انت ادحم الحيد المنيف ما عاد يمديك سلم واستلم. ما عاد يمديك سلم واستلم. حلو. كنت احسب انك قبل هذي شريف وذر البلا فيك سلم واستلم. هاي الله يسلم واستلم. انت تخوف مع الوقت المخيف رميك تماتيك سلم واستلم. حلو. إن قمت تحدابها يا مر صيف شلتك بذانيك سلم واستلم. حلو. بكره نرقيك يا الجندي عريف وانفخ على بيك سلم واستلم. قلت لك هيا نصيف في جنيف وتقول ما بيك سلم واستلم. سقطات شاق مثل شوق الجمال اللي مصلب تنغوار بها. مثل
خلوها. وصلنا من قطر بالتهنية من صافي الأعماق لسيف ربعها لك لعلك للبقى وشوف مزنة فوقها براق حرمنا من مطرها بعد لعبتها بايبها ونشكركم على الأخلاق أهل دولة قطر من طبعها توفي بواجبها خلوها بغيتها على ظهر الجمل مر الجمل مطاق أهل ينبعت بشي بعيد عن شواربها خلوها تبنا نكشف الأوراق ولا نخفي الأوراق تراني ماني بجاهل ترى ماني بجاهل لعبتك لا جيت تلعبها صلحها معك ولا خلي خلي
خلوها انا اعرفك ثقيل الدم لا تهضم ولا تنطق ولكن الحقيقه ثابته في عقل شايبها شكرا يا لا لي يا لا لا يا لا لي يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 رد الجميل أسلاف وانته يا ابو هياف في قمة المشرف وليلي يا ساري موقفك يا سلطان يشرف العتبان يا مكرم الضيفان يا ليل يا سالي سلطان له مقدار رمز وفخر وشعار من خيرات الشعار يا ليلى يا ساري شان برقا وروق جيتك وانا مرزوق راسي وراسك فوق والليل يا شان سلطان لا جاء الضيف يبشره بالكيف يسلم ويسلم سيف يا ليلى يا ساري هاي يا محطم الأرقام والله وسبع نعام ندحم بك الأخصام يا ليلى يا ساري ندحم بك
بن عتيبة قوم لهم هيبة علم بريبة يا ليلي يا ساري كلام الزين يا صحابنا الوافي عز الله ونعمين يا ليلي يا ساري الله شاعر ومرزوقي ما تخذ حقوقي والعلم موثوقي يا ليلي يا ساري فالصبح والليلة والمتن للشيلة يا حاتم الهيلة يا ليلي يا هلوها مع الله يا مغني الفقرة نكتب لك ونقرا ونجيك من شقرة يا ليلي يا ساري ليل النماري به كل يغني به قدر المعازيب يا ليل يا شدات ما نترك الوقفات ونكنسل الحفلات يا ليلي يا ساري ترجل سلطان راس المال واخوانه الابطال يا ليلى هذا الحفل عنده حفله